السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معكم عبد الله محمد من قناتكم حياة الريف المصري. والنهاردة يا جماعة عامل لكم فيديو مهم جدا بالنسبة لتغذية الأمهات. الطريقة دي يا جماعة اللي بنعملها مع الأمهات، أول حاجة إن إحنا بندي للأم صحة كويسة، بنديها حاجات ما بتلاقاش في العلف اللي هو الجاف. وتاني حاجة يا جماعة بنحاول برضو إن إحنا بنقلل من كمية العلف بنسبة قد تصل إلى 50%. يعني أنا ممكن أحط للأم ديت نص الوجبة بتاعتها، نص الوجبة بتاعتها بس، وأكمل بأي حاجة خضراء عندي، سواء كان البرسيم متوفر ماشي، سواء كان البقدونس أو الكزبرة الخضراء أو أوراق الخس. يا جماعة كل أي حاجة من دول ممكن تنفع. شروط الحاجة الخضراء إنها تكون نظيفة، مش يعني طبعا مش هنغسلها، بس ما تكونش عليها طينة من الأرض، ما تكونش لسه الدنيا شاتية عليها مثلا، أو كانت في الندى ومحشوشة لسه وجاية. لازم تكون الحاجة ناشفة كويس في الهواء والشمس، زي البرسيم اللي قدام حضراتكم ده كده ناشف اهوت، بقاله يوم محشوش. يعني البرسيم ده بتاعي امبارح، بحط لهم منه النهارده. بحط للأم نص الوجبة بتاعتها، وبحط لها كمية من البرسيم زي حبة زي اللي حضراتكم شايفينها دولت، أو ممكن أحط أكتر من دول، مفيش مشكلة. الموضوع ده يا جماعة بيفرق كتير جدا في صحة الأم والنفسية بتاعتها، وبيفرق في صحة الخلفة اللي وراها. بس الموضوع ده له شروط. أول حاجة يا جماعة إن موضوع التغذية على الحاجات الخضراء وبالذات البرسيم او اوراق الخاصه او الحاجات دي كلها يا جماعه مش مستحب جو للارانب اللي هي الصغيره اللي ورا الام. الموضوع ده بنعمله للارانب، للامهات اللي زي دي كده اللي عندها ارانب لسه بترضع. شوفوا يا جماعه، بسم الله ما شاء الله، الارنب عندها دي حوالي دي واحد اتنين تلاته اربعه خمسه سته سبع ارانب هم يا جماعه. الارانب كلها راضعه كويس، والارانب كلها حجمها كويس وتجيله، لسه ما فتحوش طبعا اهمت وما طلعوش، بس طبعا دول معتمدين على الرضاعه. بس ده طبعا من نتيجه ان الام متغذيه كويس. والحاجات الخضراء دي يا جماعه برضو بتزود اللبن بصوره ما تتخيلوهاش. ممكن تزود اللبن لضعف اللبن اللي في الام كمان. بتخلي طبعا بتفرق معاك في الارنب الصغير فرق كبير جدا. بتلاحظ الفرق ده ساعة ما تيجي تفطم الأرنب، أو ساعة ما تيجي تبص على الأرنب زي ده كده لسه ما فتحش أو لسه ما كلش وهو ما طلعش من الولادة. طبعا يا جماعة أول ما الأرانب دي بتبتدي إن هي تطلع بره، وبتبدأ إن هي تبدأ إن هي تاكل من العلافة، طبعا بنمنع أي حاجة خضراء. زي ما قلنا، اي حاجه خضراء يا جماعه زي كده بنحطها للارانب اللي هي طبعا معاش ارانب بتاكل. ارنبه انتظار ولاده زي ديت، فاطمين الولاد بتاعتها ايه برضو، فاطمين ولادها. ارنبه برضو انتظار ولاده زي ديت. كل ده يا جماعه ممكن نحط له برسيم. انما اي ارنبه معاها ارانب مفتحين وبياكلوا، طبعا بنزود العلف، بنحط لهم كميه العلف بتاعتهم، وما بنقص منها حاجة. بنحط لهم كمية العلف بتاعة الأم، زائد طبعا نسبة للعلف للأرانب الصغيرة عشان تبدأ إن هي تاكل مع الأم. وما بنحطش طبعا أي حاجة خضراء، لأن الحاجات الخضراء بالنسبة للأرانب الصغيرة ديت بتعمل لها مشاكل معوية. موضوع الحاجات الخضراء ده يا جماعة بيوفر لنا في العلف زي ما قلت لك، ممكن توفر 50% من الوجبة بتاعة الأم. بس طبعا لازم تحط لها كميه كافيه من البرسيم ان هي تاكل وتملى بطنها، ما تبقاش جعانه. الام زي ما انتم شايفين قدامكم مش مسلسله، مش ضعيفه، مش ما فيهاش اي حاجه. الام طبعا الخصوبه بتاعتها عاليه ونفسها طبعا مفتوحه، والحاويه بتاعتها كويسه، لان طبعا هي بتبقى مفتقده للحاجات اللي هي الخضراء اللي هي طالعه من الارض ديت. بتسعد نفسيتها جامد، وبتخليها طبعا ان هي النفسيه بتاعتها كل ما تبقى نفسيه الحيوان مرتاحه كل ما بيديك انتاج اكتر. شايفين ده طبعا بالنسبة للأرانب الصغيرين برضو اللي بيرضعوا، الموضوع عاكس عليهم إن هم صحتهم كويسة وأحجامهم كويسة. طبعا لازم إن إحنا زي ما قلت تمنع أي حاجة خضراء لما الأرانب إن هي تبدأ تاكل. الموضوع ده يوفر معاك يا جماعة. طبعا بنقول الأرنبة طبعا الأرانب بتبدأ إن هي تطلع من الولادة عمر 17 يوم ولا 16 يوم، تبدأ إن هي تاكل. يعني على عمر 20 يوم بالظبط تكون مانع أي حاجة خضراء. هتكون الأرنبة ممكن تكون معاك عشار برضو. يعني الأرانب لما تبقى عمر 20 يوم وأنت منعت عنها الحاجة الخضراء هتكون هي برضو عشار، لأن أنت فاضل لك مثلا 15 يوم ولا حاجة وتفطم، هتكون الأرنبة إن شاء الله ولدت تاني.
فطبعا هتبدا ان انت طبعا من بعد الولاده برضو، او من بعد ما تفطم الارانب على طول. احنا بنفطم قبل ما الارنبه تولد باربع ايام او بخمس ايام. ممكن برضو اول ما تفطم الارانب تبدا ان انت تحط لها حاجات خضراء تاني. هتلاقي الارنبه طبعا نفسها مفتوحه معاك. الحاجات الخضراء دي سهله الهضم بالنسبه للام برضو، اللي هي بتبقى في انتظار ولاده. لو هي فيها عدد ولا حاجه بتبقاش قادره تاكل علف كتير، فطبعا الحاجات الخضراء ديت سهله الهضم عليها، بتفرق معاها برضو في موضوع الشوية اللي هما بيبقوا قبل الولادة. اللي في أمهات ممكن تقطع فيهم أكل بعد كده يحصل لها مشاكل بعد الولادة. فطبعا أي حاجة خضراء بتفتح نفسها وبتمشي المصارين بتاعتها، وبتخليها طبعا مش ضعيفة ومش هزيلة، وبتمدها طبعا بالعناصر اللي موجودة في الأعلاف الخضراء ديت. بكده طبعا بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو الفيديو عجبك اعمل لايك للفيديو واشترك في القناة لو انت لسه مش مشترك، وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.